يوم بغيت لقص راح قاعد مساجين ضعف ولا الدين اللي غاطين تمنى وما نبقاوش غير صادمين الحشيش والفنيت ما نبقاوش شابين يو البارح مني سكرتي تقرقى بشي كميتي تحسسي الغد مني فقتي بغيت نعرف فيك شنو هو صورتي شحال ديال الفلوس خسرتي مازال باقي كاع ما عرفتي لحمك خسرتي مع ولاد دربكم تما تشوهتي باقي راجل كبير امك مرا كبيرة تما عذبتي مازال كاع ما عرفتي بغيت نعاود ليك بغيت نردك دماغك باقي نقريك نقول ليك الدري صغير اللي كان برك عاد صار شي واحد حقرو صاحنا في الدرب قال لي فكرني كاع ما غادي نزقلو نهار نكبر نديرك شاف بحال وغادي نقصلو مع بين الليل وغادي طلع نهار كان طلع للدار ومقرقش شلع في بوي قال لي خرجي شمكار عود من الدار بلي كي دار عفو داك النار بدم صالة وجن ويغفلو ضرب وقتلو الاخر طاح ماتش تخبرو دري صغير شنو ما كيش تيك يحملو عادين على براك وش يبدو كيضحكو 15 عام الفم القاضي دز من عمرو خرج كاشيرو مسكين كيصلي نهار زيد الليل الحشيش والفنيت توصف قلبين سكينو ماين ديك اللحظة باقي تشوى حد كاع ما كاين اجرام والاهداف كنعيشوه باقي كاين كل كي دار يشرب عطرو ديال الماحي عبار كيشربو كيوت من الدار حر الدراري صغار شربو اللي زيدو نار عايش شخصية ديال التخسار مكرهتش بحالو كون كلشي كلو الشعر باقي كاع ما كملت ليك كما قلت ليك غرد ليك دماغك غادي اللي تشيك نقول ليك لا شيري اللي تسن ورا الكريا قالي نسيتش الحرية وشحال من عزز وانا وقعت ريح الصورة ديال الام ديالي من بالي مشيت ريح اش القلع ما الموظفين اش معاهم عايشين عايشين نفس الرجال غير شي مساجين الفو خرجت طلعت فوق حياتي تلفت هاد العنوان فيك لا تصدمش جيت ندير بلي في التراب وش غبرتش صافي على الاجرام صافي انسحبت يو شانكار ايكي الفقير يو مغرب خويا حي حساني فوق بيزا نقد سبشا كاع العشران ضعف ولا الدراري كاملين خويا سعيد فهمشي بغيتي تجي معايا بلا واحد اخر بصح الشباب علاش فهمشي توصل لهم واحد الميساج قول لهم الاجرام خطوط هادشي ديال الفانيت شراب تقول لهم هادشي راه ما خدامش علاش حيت انت دوزتي هادشي فهمتيني ولا لا عشتي شي صوناش ما يقدرش يكون عاشم واحد كيليميني ولا واحد كيعيش البرجوازية انا كنشوفك دابا كتعيش الفقر فهمتيني ولا لا ولكن بغيت كلمة واحدة تكون منك تنصح الشباب فهمتيني تقول لهم كلمة واحدة بالله هاد الخطوط وهادشي ديال سميتها راه دوزتي فين انتي بزاف وانت راك عارف كثر مني انا بغيت كلمة واحدة تنصح الشباب على الحشيش والمخدرات ما جاتش على خاطرك خويا خوتي المغاربة انا راه قاعد دوزنا قالوا شامس هاد الضرب اللبس الشراب ولكن هادشي راه ما قدامش ما منو والو هادشي هاد عويبية سخط الوالدين لاني مدبر على راسي وكون رويجي داكشي راه كيفوت كيبقى بلا الماء اللي مشموس